عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الراندا ديال الشهده ب9 ديال الغرازي. هذا دابا ديال هذا العنق انا غادي نخدمو لكم بحال اللي غادي نخدمو في الوسط ديال الجلابه. راني بديت هنا بنيت 9 ديال الغرازي وخدمت هادو 3 بيهم. المهم غادي نبدي هنا معكم بجديد. هنا راه عندي 9 ديال الغرازي. نبديو بسم الله. غادي نخدم دابا 3 ديال الغرازي الاولين، وننقز هنا 2 غرازي ونضرب في الثالثه، ونرجع نخدم 3 ديال الغرازي، 1 2 3. نضرب الابره في الكتان الخيط الدائري لتحت، نرجع الفوق، نخدم الغرزه الاولى، نرجع نخدم الغرزه الثانيه، نخدم الغرزه الثالثه، نجي لهاد العوينه نخدم فيها غرزه الفوق وغرزه لتحت، ونرجع نخدم 3 ديال الغرازي لتحت. نضرب في الثوب، نخدم الغرازي ب3 بيهم، 1 2 3. نجي لهاد الغرزه اللي فوق، لهاد الغرزه اللي هنايا، نضرب نخدم غرزه، راني كونت لي عين الزوجه. غادي نخدم هاد الغرازي ب3 بيهم، ونرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، ونفس الشيء نجي لهاد العوينه نخدم غرزه الفوق وغرزه لتحت، نرجع نضرب في الغرزه الغرازي 3 بيهم اللي لتحت، نضرب في الثوب، نخدم الغرازي 3، نجي لهنايا في العوينه ملي كنا مولين ضربنا غرزه لتحت الفوق، فوق هذيك الغرزه اللي ضربناها الفوق نضربوا فيها ونخدموا 3 غرازي يبقاو لنا الفوق. نرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، الغرزه الثالثه، نجي لهذيك العوينه نخدم غرزه الفوق ونرجع نخدم غرزه لتحت، نخدم الغرازي عادي، نجي هابطه بهم 3 بيهم، ونرجع نضرب في الثوب، نفس الشيء نخدم الغرازي. شفتوا خدمنا 1 2 3 ديال العوينات. هادي غادي نخدمو الرابعه، نخدم الغرازي اللي الفوق، تسالى الخيط، ندخل نخدم غرزه في الثوب، عاد ندخلها في وسط الثوب، ناخد الصابره ندخلها في الابره،
نجي لتحت ونحاول نضرب في نفس الغرزه اللي درتها في التالي، نثبت الابره في وسط ديال الخيط. انا كنقول الخيط هي الصابره. نخدم الغرازي، 1 2 3. نجي لهاد العوينه الرابعه نخدم غرزه الفوق ونجمع هاد العوينات غرزه واحده، الخيط دائري الفوق، ندخل الابره في العين الاولى ونخرجها في اخر عين، نكون غرزه ونحاول نزيرو. نخدم الغرزه لتحت ونجي هابطه بالغرز ديالي ونرجع نضرب في الثوب، نطلع الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نجي فوق هذيك الغرزه اللي كنا هابطين كوناها، نجيو فوقها نكونوا العين باش نبلعوا هاد الشده ديالنا، ونخدموا الغرازي بثلاثه بهم. دابا غادي نرجع نهبط كاع بالغرز، نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نجي لهاد العوينه دابا غادي نبلعها، نخدم فيها 3 ديال الغراز، 1 2 3. نرجع نضرب الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، هاد 3 غراز اللي كيكونوا لتحت والفوق كيكون 3. دابا نضرب في الثوب، غادي نحل عوينه اخرى، نقص الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، ونضرب غرزه. ها هي دابا تكونت لي عوينه. نجي لهنا نخدم 3 ديال الغرازي، ونقص الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نرجع نضرب في الثوب، راني خدمت في هاد العوينه غرزه الفوق ونرجع نخدم غرزه لتحت، ونخدم الغرز اللي عندي في الوسط 3 بهم، في هاد العوينه نهز نخدم غرزه الفوق وغرزه لتحت، نرجع نضرب في الثوب، غادي نجي لهاد الغرزه اللي فوق العوينه الاولى نضرب فيها، غادي نخدم الغرزه الاولى اللي في الوسط، الثانيه والثالثه. دابا غادي نرجع لهاد الغرزه التاليه وندير غرزه باش تكون لي هاد العوينه، نرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى في العوينه الفوق، غرزه لتحت، ونخدم 3 ديال الغراز اللي عندي في الوسط، نرجع لهاد العوينه اللي لتحت نخدم فيها غرزه الفوق ونخدم غرزه لتحت، نرجع نضرب في الثوب، نجي فوق هذيك الغرزه دائما من نكونوا هابطين كنكونوا غرزه الفوق، نجيو مباشره فوقها ونكونوا العوينه، ونخدم الغرز 3 بهم اللي عندي في الوسط، ونرجع لاخر غرزه ونخدمها باش تكون لي. دابا عندي 1 2 3. دابا غادي نهبط في العوينه، دائما نشي غرزه الفوق وغرزه لتحت، ونخدم الغرازي ب3 بهم اللي عندي في الوسط، ونرجع في الغرزه في العوينه نخدم غرزه الفوق وغرزه لتحت، نضرب في الثوب،
نفس الشيء. غادي دابا هذه الرابعه اللي غادي نطلع بها، نخدم غرازي نجي لاخر غرزه ونضرب فيها. دابا غادي نبدل الخيط. دائما كنضرب الغرزه باش نكون باغي نبدل الخيط، الغرزه في الثوب وندخل الابره ناخذ الخيط ندخلو في الابره، نرجع نفس الغرزه اللي درتها في التالي، ندخل الابره من التحت ونخرجها من الفوق، نرجع في هذه الغرزه في هذه العوينه الرابعه نخدم الغرزه ديالي، نخدم الغرزه الفوق، تبعوا معايا، ونرجع ندير نفس الطريقه، نجمع هاد الربعه ديال العوينات، ندخل الابره من التحت ونخرجها في وسط الخيط الدائري اللي عندي الفوق، بحال اللي غادي يكون غرزه، بحال اللي غادي نخدم غرزه عاديه، ونرجع هنا لتحت نخدم غرزه اخرى. دابا تكون واحد جوج ثلاثه، نرجع نخدم في الغرز اللي عندي في الوسط ثلاثه بهم، نهز العوينه الرابعه نخدم غرزه الفوق، ونجي لهنايا الاولى ندخل الابره من التحت ونخرجها ونجمعهم بربعه بهم، نحاول نزير ونخدم الغرزه اللي لتحت. نتمنى بلاتي يكون الشرح ديالي واضح. هاني ضربت في الثوب، دائما نجي فوق هذيك الغرزه اللي خدمناها ملي كنا هابطين. راني كونت عوينه، نخدم الغرز اللي عندي في الوسط ثلاثه بهم، نرجع اخر غرزه نكون اللين ديالي، نضرب في الثوب ونرجع. دابا في هاد العوينه كملنا هاد الاولى، غادي نرجع فيها ثلاثه ديال العيون، يعني غادي نبلعها، نرجع نضرب في الغرازي اللي باقيين في الوسط ثلاثه، ونرجع لهاد العوينه التاليه حتى هي نبلعها بثلاثه ديال الغرازي. نرجع نضرب في الثوب، غادي نخدم ثلاثه ديال الغرازي في الاول باش نحل عوينه في الوسط، نقص الغرزه الاولى الثانيه الثالثه، ونرجع نخدم في هاد الغرز اللي عندي الفوق. نرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، الثالثه، نجي لهاد العوينه بنفس الطريقه اللي كنا نديروها، نخدم غرزه الفوق وغرزه لتحت، نرجع نضرب في الغرز اللي لتحت، نضرب في الثوب، غادي نخدم الغرزه الاولى والثانيه والثالثه، ونفتح عوينه اخرى. هاني جيت فوق الغرزه اللي نكون هابطه فوقها، ونخدم ثلاثه ديال الغرز الفوق، دابا من نقرب للخيط هذا نحاول نقطعو، ما نخليش الشعيرات يبانو. نضرب في الثوب، نرجع
نخدم الغرز ديالي بثلاثه بهم. نهز هاد العوينه نخدم فيها غرزه الفوق وغرزه لتحت، نخدم الغراز اللي عندي لتحت بثلاثه بهم، نرجع نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، غادي نكون عين اخرى ثلاثه، العين الثالثه، نرجع نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نضرب في الثوب، ونجي هابطه بالغرازي ثلاثه بهم اللي عندي الفوق، ونجي عاوتاني نخدم غرزه هنا في هاد العين، غرزه الفوق وغرزه لتحت، ونخدم الغرازي ديالي بثلاثه بهم. نرجع نضرب غرزه، نخدم العين الاولى، الثانيه، الثالثه، دابا غادي نكون العين الرابعه، نجي لهنايا فوق هاد الغرزه، شفتوا غتكون الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، ونخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نسالي لي الخيط، ناخذ خيط اخر، البرامه راه عندي مبروم على 3 الشهرات، نثبت الخيط في الثوب، غادي نخدم الغرزه، نجي هابطه بالغرازي ديالي الاولى، الثانيه، الثالثه، نجي لهنا نخدم غرزه الفوق وغرزه، ونجمع 4 ديال العيون بغرزه وحده، نحاول نزيرو، ونخدم غرزه لتحت، نجي هابطه بالغرازي ثلاثه بهم اللي عندي لتحت، دابا غادي نبلع الشهده، الخدمه ديالي غادي نبلعها، نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نجي فوق هاد الغرزه اللي كنكونوها ملي نكونوا هابطين، نخدم هذيك الغرزه باش تكون لي هاد العوينه، ونخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، نرجع نضرب في الثوب، غادي نخدم الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه، في هاد العوينه الاخيره غادي نخدم فيها 3 ديال الغرز، كتجي هاد الخدمه في جلابه في الوسط زوينه، تجي حتى في الكمام وكتطلع دغيا، يعني ماشي كتطلع في الساع. وان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نوريكم كيفاش ديروا الجاكر هنا، غادي نوريه لكم في هذا العنق ان شاء الله. والبنات الى عجبكم الشرح ديالي والفيديو ما تنساونيش بواحد اللايك وواحد التعليق يكون زوين.